جايز كلنا سمعين عن الداتا ما هيك؟ بس قليل فعلا اللي بيعرفوا عن الداتا الحقيقية. بهالفيديو رح احكيكم عن الميتا داتا هي داتا عن الداتا. هي ان فات داتا اوتوماتيكلي جنريتد عن كل شيء بتعملوه. مثلا افتحوا السيل تبعكم، فوتوا على الفوتوز وشوفوا الديتيلز اللي مجمعة بالسيلولار عن كل صورة اخدينها. خدوا اكزامبل شخصين عم بيحكوا سوا، حتى لو الكول انكريبتد وحتى لو ما بنعرف شو عم بيحكوا او ما عم نسمع حديثهم، في عنا كتير داتا عنهم. داتا جايبينها من برات كونتوني الاتصال. هيدي قوة الميتا داتا. الداتا فيها لوكيشن، فيها وقت الاتصال وقديش عم تحكوا سوا، وتفاصيل عن الديفايس اللي عم تستعملوه بالكول. كمان في داتا عن كل شخص عم تتواصلوا معه، في اي متى عم تدقوا له وين وقديش حكيتوا سوا. كمان الويب براوزنج عم يخلق بشكل متواصل ميتا داتا. البعض منكم ممكن يعرف منها كم وحده، بس اللي عم بيتجمع عندكم اكثر واضخم بكثير مما بتتخيلوا. عم بياخذوا انفورميشن عن الديفايس تبعكم، من وين عم تعملوا لوج ان، اي ساعه بتشيكوا الفيد او الوول تبعكم، على شو بتطلعوا او على مين وعلى شو بتنبشوا، وحتى وانتم نايمين بيضلوا يجمعوا عندكم ميتا داتا، لان الديفايس تبعنا بيضلوا كونكتد على الستاسيون دو باز وعلى الانترنت. بيجمعوا عنا كل شيء، شو عم نعمل وشو ما عم نعمل. ان فات منا بحاجه نعمل شيء تيجمعوا عنا ميتا داتا. وهالميتا داتا من بعد ما تجمع كلها سوا رح تحكي كتير اسرار وتفاصيل عن كل شخص منا. وهيدي الداتا صارت مثل الدجاجة اللي بتبيض ذهب للشركات الكبيرة. هالداتا غالية كتير ومهمة لشركات الإعلانات، لأن رح تساعدهم يعملوا تارجتينج كامبينز ويقدروا يعرفوا تفاصيل عن الحياة الخاصة تبع كل واحد منا. وكلنا قاطعين بهالتجربة وشايفين تارجتد ادز. بس مش هيدا المشكلة الوحيدة، لأن هالشركات الضخمة منا الوحيدة اللي بدها تعرف كل شيء عنا. الحكومات والأجهزة الأمنية كمان بدهم يعرفوا أكثر عن كل واحد منا. ومن شي 20 سنة أو حتى أقل، إذا كان بدهم يعرفوا أي شيء عنكم، مثل إنه وين كنتوا أو مع مين أنتوا أصحاب، أي ويب سايت أخبار أو جريدة بتتابعوا، كانوا مثلا يضطروا يستجوبوا الشخص ان بيرسون. ويمكن بالبلدان المتحضرة كانوا مثلا بيضطروا انه يجيبوا مذكرة او شي ورقة قانونية تيقدروا يحكوا مع الشخص. بس اليوم ما بقى بحاجة لكل هودي. الميتا داتا رح يقولوا لهم كل هيدي التفاصيل بنفس اللحظة. تذكروا معي ملف داتا الاتصالات والمشكل اللي صار بالبلد من داتا الاتصالات وحركة الاتصالات. بلا ما نفوت بالقسم السياسي، بس لتقدروا تشوفوا الكونتونيو تبع الاتصال، يعني داتا الاتصالات، بدكن إذن قضائي، مش بس بلبنان، بس انه باغلب البلدان. اما حركة الاتصالات هي الميتا داتا، ما بدها امر قضائي ببعض البلدان، بس هي فيها تفاصيل كتيرة وكمان مهمة. طبعا الحكومات اللي بيحكوا عن الميتا داتا بيجربوا يسخفوا الموضوع، بيقولوا نحن مش عم نجمع داتا عنكم او مش عم نشوف الكونتونيو تبعكم، كل يلي عم نجمعه هو شوية داتا سخيفة كرمالكم ومش لنتنصت عليكم. كملوا بحياتكم طبيعي ونحن هون تنحميكم. الميتا داتا بتكشف ريليشن شيبس، يعني كيف القصص مرتبطة ببعضها، والاكسس على هالداتا واسع كتير. وكمان الحكومات بتلزم الشركات انهم يجمعوا ويخزنوا هالداتا عندهم لسنين. فكروا فيها، خدوا دقيقة وفكروا معي. كل الناس اللي حكيتون بآخر سنة مع مين حكيوا؟ ويلي حكيون مع مين حكيوا؟ انتوا اكيدين 100% انه ولا واحد من كل هودي متهم بشي جريمة، او الحكومة ما بتهمها امر ولا اي واحد من هالنتورك. لان اذا الجواب هو ايه، يعني انتوا جزء من النتورك تبعه، والنظام المراقبة اللي موجود اليوم حاليا رح يحطكم ضمن النتورك تبعه بلا ما حتى تكونوا عاملين شي غلط. وين حقوقكم هون؟ وإذا الحكومة عم تاخد أي قرار مع هيك دليل، يعني بيكون القرار ظرفي بحت. يعني ممكن تتعرضوا للتوقيف أو للشبهة بس لأن بتعرفوا حدا بيعرف حدا الحكومة بهمها أمره، أو لأن ثقبتوا بالجي بي اس لوكيشن تبعه. بس ما بيأثر إذا عرفوا الميتا داتا عنكم، ما هيك؟ هالميتا داتا عم ترسم صورة دقيقة عنكم، عم تجمع اللوكيشنز، الكونتاكتس، اهتماماتكم، شو بتقروا، عاداتكم، وين بتنبشوا، وعشو أصحابكم، عيالكم، شغلكم، حياتكم الخاصة. والأضرب من كل شيء إنه معهم تاريخكم كله من أول نهار صرتوا جزء من العالم الرقمي.
بلبنان في بعض موزعين الانترنت ممكن يكونوا عم بيراقبوا الناس وين عم بتفوت وعشو عم بتنبش، وبما انه الانتخابات قربت هالداتا فيها تنباع بسهولة. فهمكن كفاية، فيكن توقفوا هالفوضى. بلبنان ليتا عم تشتغل على انشاء الهيئة الوطنية لحماية البيانات الشخصية وين ما كان. تابعونا بتاني فيديو رح نخبركم تفاصيل اكثر عن الداتا. اذا حبيتوا هالفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب، وانا برجع بشوفكم بفيديو تاني.